السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير عليكم خياتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. اليوم درت معكم البراج على الطريقة التقليدية. جاو يذوبوا في الفم، جاو هايلين، جاو حميمرين، مقادير قليلة ما فيهمش بزاف، غير شوية سميد والغرس. ان شاء الله هذه الوصفة تجربوها وتعجبكم. دوك نجوزو باش نشوفوا مع بعض المقادير. هنا في الجفنه نحط 3 كيلات تاع سميد moyen. انا خدمت بسميد مولا parce que الحبة تاعو شوية واقفة، ماشي خشينه بزاف وماشي رقيقه. قلت عندي 3 كيلات تاع سميد. انا هاد الغرس ما ندير فيه لا فرينه لا سميد رطب، ندير على الطريقة التقليدية. voilà هنا عندي 3 كيلات، في كل كيله ندير شوية ملح باش السميد راكو عارفين صامت، لازم نديروا له الملح. voilà نخلط هذاك الملح كامل مع هذاك السميد. في جهة واحدة اخرى كنت ذوبت السمن، هاوليك السمن راهو tiède شوية، ولو ان دوالي قعد نزيدو زيت. voilà اللي حبت دير la margarine، اللي حبت تخلط بين مارغارين وزيت، انا درت سمن وزيت. voilà نحبط كامل هذيك السمن ونديرو فوق السميد ونحرك هكذا بهذه الطريقة. هنا من بعد ما دخلت هذاك ليدام كامل في السميد، نبدا نحك بين يديا بهذه الطريقة باش السميد يشرب كامل هذاك ليدام، ويجينا البراج يجونا مرملين لداخل. voilà نحكو، قلت لكم انا درت واحد 7 ولا 8 دقائق وانا نحك هكذا ونعاود نحك ونعاود باش نعرفوا بلي خدا حقه تاع ليدام. دوك تشوفوا نحكم كيما المقروط، نحكم une boule ونهاكا نوسيها في يدي ما تنحلش. voilà شوفوا هنا باللي السميد خدا حقه تاع ليدام. voilà دوك نطم كامل هاد السميد، نغطيه ونخليه. انا خليته واحد قريب 2 سوايع، يسمى قد ما يشرب هاد، قد ما يقعد السميد قد ما يشرب، وقلت لكم ويجونا البراج يجونا مرملين لداخل. هنا عندي كيله تاع ماء، انا درتها شوية دافيه. علاش؟ parce que خلينا السميد يشرب وهذاك السمن يكون تسبك، donc باش تجينا العملية سهلة. درت الماء شوية tiède، درت فيه الماء زهر ونبدا نرش ونطم، ما نعجنوش، لا لا نفتلو برك حتى تولينا كتلة. voilà انا راني نفتل، يعني الماء انا جاتني كيله وحوالي وربع، كل سميد كيفاش، كاين اللي يشرب كيله تكفيكم، كاين اللي كيله ونص، انا جاتني كيله وربع. voilà هكذا ونبدا نقطع كيما نديرو خبز الفطير. نعاود نخليه de côté، هاوليك بعد ما وليت ليه شوية شرب ليه. voilà هاني زدت شوية تاع الماء، لازم يجي طري ماشي vraiment بزاف، بصح يجي طري باش هذاك البراج يجوا طريين لداخل، يجوا مرملين. voilà دوك نغطيه ونروح نخدم الغرس. هنا في الغرس كنت نقيته شوية، يعني تاع السوق ماشي ما فيش بزاف، غير هكذا عليفات صغيورين برك نحيتهم. انا حطيته dans un récipient، حطيت له شوية مارغرين شوية قرفه. دوك نبدا نخدم فيه ونبدا au fur et à mesure ندير في المزهر. الغرس لازم يجي طري كيما السميد، parce que لا خليناه ناشف وما تجيناش الغرس ما يجيناش بنين. voilà شوفوا كيفاش راهي la texture. voilà شوفوا راهو vraiment طري. هاوليك السميد تاعنا من بعد ما وليت ليه، شوفوا هو كامل زاد شرب، parce que قلت لكم السميد تاعي انا بزاف يشرب. نزيد غير شوية ماء، voilà ونزيد نخدمو شوية، غير قسمه ندخل هذاك شوية تاع الماء اللي زدتو برك، parce que السميد راهو مخدوم لاباس عليه. voilà هنا راهو مليح. دوك نقسمو على زوج، نقسم جهة كبيرة على جهة، باش الجهة الصغيرة نديروها من التحت والجهة الكبيرة نديروها من الفوق. هنا حليت un sachet تاع الخبز، هاد les sachets يعاونوا vraiment يعاونوا. حطيت هذاك الغرس، دوك نحلو l'épaisseur اللي حبيتو. كاين اللي يحب الغرس بزاف في البراج، كاين اللي يحب غير شوية. حليتو درتو de côté. دوك جبت هذيك la partie صغيرة تاني نحلوها باش نديروها من التحت. voilà تاني نحلها. كيما قلت لكم كاين اللي يحبوا الغرس كامل يجي خشين، كاين اللي يحبوا رقيق، كاين اللي يحبوا moyen، كل وحده تحل على طريقتها على واش حبت. هاوليك هنا الغرس حطيته هكذا بال sachet. دوك نحي من الطرف من هي خرجوا زايدين شوية ونرقعوا لي منها، c'est pas ماشي حاجة يعني c'est pas grave. voilà نحو هادوك les bordures ونرقعوا منها parce que راح نديرو une deuxième couche. l'essentiel نغطو كامل هذيك العجينة. Entre-temps كنت حليت تاني la deuxième هذيك الكبيره. شوفوا tellement مبسس بدا يتكسر لي، mais قلت لكم c'est pas grave، دوك نعاود نرقعو parce que راح نعاودو نحلوه ب sachet. Donc l'essentiel نغطو كامل هذاك التمر في les contours ومن الفوق، ما نخلوش كامل هذاك التمر يبان. Voilà، نعاون روحي ب coupe-pâte بالطراف، نحط دوك sachet ونعاود نحلو بالحلال. L'épaisseur اللي حبيتوها، حبيتو رقيق، حبيتو moyen، à vous le choix كيما يقول. انا حبيتو juste moyen، دوك تشوفوه. Voilà، نحل بال sachet. شوفوا هنا حليتها كامل. Voilà، دوك نعاود نسقم les contours بال coupe-pâte تعاوني ونقطع. انا عندي هذاك le moule هذاك تاع البراج. Voilà، هاوليك. Voilà، ناخذ نشوف شحال لازم لي ونقطع. Voilà، يجوا على حبه. نكمل كامل هادو واش عندي. ها ملي كاني كملتهم كامل، شوفوا كيفاش جات. انا هذا هو العلو تاعي اللي نحبو في البراج، ما نحبهاش رقيقه بزاف وما نحبوش خشين بزاف. اللي حباتو خشين تخلي la pâte شوية خشينه. Voilà، نعاون روحي ب la coupe-pâte وندير في السنيوه باش من بعد نطيبهم. صدقوني جاوني روعين، جاوني يدوبوا في الفم كيما يقولوا. Voilà، هاي لك حطيت هذه السنيوه الاولى. شوفوا جاو على حبه وجاو vraiment هايلين. دوك نروحو نطيبوهم. هنا فوق الطابونه، انا de préférence البراج يطيبوا فوق الطابونه باش يحمروا كامل على وجه واحد، ماشي كيما la cuisinière، malgré تشعلي deux feux ولا، بصح ماشي كيما الطابونه. حطيت المري هذاك سخن و voilà، راني حطيت الاخر تاعي، البراج تاعي. غير نحطوهم نسيو نزغدوهم باش ما يلصقوش. Voilà، كيما راني ندير avec une spatule ولا avec موس ولا، voilà، باش ما يلصقوا. من بعد كي نروحو نقلبوهم ما يكونوش لاصقين. كي يطيبوا من جهة نقلبهم جهة واحدة اخرى. Voilà، دوك هنا مخداو لون، دوك نقلبهم. هاد البراج كاين اللي يديروهم في الربيع، كاين اللي يديروهم في يناير. انا يعني جات l'occasion درتهم وخلاص. هامليك هنا في طبق تقديم خياتي، خداو une belle couleur. Pourtant ما درت لا سكر لا عسل لا والو، انا درت طريقه تاع زمان تاع nos grands-mères et nos mères. Voilà، جاو صدقوني جاو يدوبوا في الفم. ان شاء الله تعجبكم هاد la vidéo، ما تنساونيش ب les j'aime، plus de partage. نتلاقاو في وصفه واحدة اخرى وفي فيديو واحد اخر. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.